كيف أقول باللغة الألمانية بطريقة احترافية عن شيء إنه يجب جعله بشكل أفضل أو يجب تحسينه؟ لنفرض موضوع له علاقة بدرجات امتحانية لطالب معين، وبدي أقول لك إنه درجات الطالب يجب أن تحسن بهذا المعنى، فبقول لك بمستوى بدائي جدا: Die Noten des Schülers müssen besser gemacht werden. بدي أطلع شوي بالمستوى فبستخدم الفعل verbessern، فبقول لك Die Noten des Schülers müssen verbessert werden. بدي أطلع أكثر شوي بالمستوى فبستخدم الصفة verbesserungsbedürftig. Verbesserungsbedürftig تيجي بمعنى إنه شيء يجب تحسينه أو قابل للتحسين بهذا المعنى، فبقول لك Die Noten des Schülers sind verbesserungsbedürftig. بدي أطلع أكثر شوي لسه بالمستوى فبستخدم الفعل zu wünschen übrig lassen. Zu wünschen übrig lassen بيجي بمعنى إنه أيضا يجب تحسينه أو يعني قابل للتحسين بهذا المعنى، فبقول لك Die Noten des Schülers lassen zu wünschen übrig، بمعنى نقاط أو علامات الطالب يجب أن تحسن بهذا المعنى.